الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورزقانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الضراء ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن عليا مني وأنا منه وهو ولي كل مؤمن وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يحب عليا منافق ولا يبغضه مؤمن وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا دار الحكمة وعلي دارها
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سب عليا فقد سبني. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاوية رضي الله تعالى اللهم علمه الكتاب والحكمة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لمعاوية رضي الله تعالى عنه اللهم هاديا مهديا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. मुअज़्ज़ज़ सामीईन, अल्लाह ताला का बेहद एहसान और करम है कि अल्लाह ताला ने हम गुनाहगार बंदों को अपने मुक़द्दस दरबार पे आने की तौफीक बख्शी। दुआ है कि